بسرعة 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 اجلس. يلا طيب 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 خلاص هذا كذا. بسم الله يلا يلا تحرك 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 يلا بسرعة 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 يلا يلا دور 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 ابعد ما يصير هكذا. يلا يلا بسرعة دور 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 اجلس. يلا يا حبيبي هو ايه أربعة يلا دور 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 بارك الله فيك والله دور دور امشي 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 بسرعة بسرعة امشي لا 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 الذي يمسك الكرسي خلاص يطلع برا. ما تمسك الكرسي لا لا ما يمسك الكرسي الذي يمسك الكرسي هيخرج مباشرة تخرج. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله اجلس. طيب يلا الذي يمسك الكرسي يطلع برا. يلا شباب بسم الله تحرك. دور دور لا تمسك لا ما يمسك احد. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسرعة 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 الذي يمشي بسرعة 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 قف. يلا يلا دور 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 وقف. دور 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 ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله من كشمير إلى عسام ومن عسام إلى لكنو وهكذا بدأ يمشي الشباب الذي يمسك الكرسي خلاص. اثنين برا خلاص. لماذا مسكتم؟ ما يصير. نتركهم يا شباب ولا نخليهم يلعبون؟ نتركهم يلعبون ولا ناخذ منهم؟ فرصة واحد فرصة أخرى الذي يمسك الكرسي يطلع برا. فرصة أخرى يلا بسرعة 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 يلا يا شباب تحركوا بسرعة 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 140 نحن نبغى. يلا اسرع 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 دور دور يا شباب اسرع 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 بسم الله الرحمن الرحيم اسرع اسرع بسم الله الرحمن الرحيم توقف. يلا يلا يا شباب ما شاء الله في حماس في حماس عند الشباب. شيلوا واحد كرسي امير. يلا بسم الله تحرك تحرك ابدا ابدا كم بقية؟ ثلاثة. نبقى سرعة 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 يلا ابدا ابدا اجري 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 اجري. فخرج أنت فخرج أنت. خرج خرج خلاص. يلا يلا ما احد يمسك الكرسي. دور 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 بسم الله الرحمن الرحيم. تحرك يا شباب نريد. ايوه ايوه اطلع على جبل كشمير شويه كمان. اطلع هكذا فزت ما شاء الله مبروك. سجل اسمه على ساتذة الاساتذه حول هذا الكراسي. ولما اقول لك قف او اجلس تجلس مباشره ولكن لا تلمس الكرسي الان. كون بعيدين من الكرسي. ولما أقول لك تجلس فمن 5 يجلس الأربع فواحد يخرج. وبعدين من 4 تكون 3 كراسي واحد يخرج. فهمتم؟ يلا بسم الله ابدأوا تحركوا يا شباب. يلا تحركوا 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 بسرعة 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 بسرعة. خلاص ما يصير. يلا يلا
يلا يا شيخ بسم الله ابدأوا. نريد السرعة سرعة سرعة يا شباب، سرعة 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 فائقة، سرعة فائقة. يلا يلا بسرعة يا 40. لا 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 ما يصير. امشي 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 امشي. توقف توقف. هذا وين رايح؟ انت فزت هذاك طلع. ها لا تلمسوا الكرسي، اجلسوا بدون. يلا يلا انظر بسرعه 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 فايقه. يلا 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 وامشي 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 بسرعه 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 بسرعه. هندس هي الاثنين وكرسي واحد. يلا امشي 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 بسرعه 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 بسرعه. لا تلمس الكرسي بالله عليك، عيب يا اخي، عيب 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 عيب. امشي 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 بسرعه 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 بسرعه. امشي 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 كمان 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 كمان. كيف بالله؟ في الأخير يكون لا يكون عدل في الأخير. لا ما شاء أنا أغمض عيني ترى. يلا تعال. الشيخ أبو بكر ما دام اعترض اعتراضا حادا فنعيد. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. دور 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 لأجل العور. دور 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 لأجل العور. دور دور توقف. لا تضحكوا. لا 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 هذا قريب. أخذتم؟ لا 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 عندكم الحبل أكثر يا شيخ. عندهم الحبل أكثر. لحظة امسكوا بكل قوة. لا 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 ولا قوة ولا بالتين. أعطيني أنا الحكم. واحد اثنين واحد اثنين واحد اثنين واحد اثنين واحد اثنين واحد اثنين ثلاثة بعدين تشدوا. ارخوا. واحد اثنين واحد اثنين واحد اثنين واحد اثنين ثلاثة. واحد اثنين واحد اثنين واحد اثنين واحد اثنين واحد اثنين واحد اثنين ثلاثة. لا تترك لا تترك أين قوتك؟ أنتم حاطين هذا الرجل في القدام، المفروض الأقوى شخص يكون هنا في الأخير. أنت ما جاوزت. باقي واحد. باقي واحد. وقد انهزموا. تعال يا عبد الله هنا. من ثلاثة. بسم الله. خلاص يلا. واحد اثنين واحد اثنين واحد اثنين واحد اثنين. ما شاء الله تبارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ. 3 كلاس. فاينل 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 ها؟ فاينل يلا فاينل. وين فريقك؟ ما فشلنا أول مرة. ما شاء الله هؤلاء متفوقون. متى الفطور يا شيخ أبو بكر؟ كم باقي؟ الساعة 7. طيب